فيديو جديد وروتين جديد. سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. مرحبا بكم في la chaîne ديالنا تيتي روتين ديزاد. صحة فطوركم وصحة رمضانكم. Alors البنات، حبيت نشارك معكم هاد la vidéo تاع اليوم الثالث من شهر رمضان المبارك. واش طيبت؟ حبيت نشارك معكم هاد la vidéo، يعني ما راحش نشارك معكم الوصفة كاملة، ولكن راح نشارك معكم مقتطفات فقط. هنا البنات جيت نطيب المثوم. كنت حطيت morceau لحم، كنت درت الدجاج، الحمص والبصل والثوم، ولكن البنات مع الاسف راجلي كي راح قضالي ما لقاش poulet haché، جاب لي معاه لحم. Alors معليش، درت viande hachée ماشي poulet haché. وهذه هي البنات. هنا البنات جيت ن épicer كامل les ingrédients تاعي. درت فلفل كحل، كمون، راس الحانوت وشوية ملح. من بعد خليته يتقلى très très bien. بعد ما تقلى لي كامل البنات مرقته وخليته يطيب على غرضه. Voilà البنات. بعد ما مرقته البنات راح نخليه يطيب على غرضه على نار هادئة باش يعقد مليح مليح. وهنا جيت نقلي les boulettes viande hachée. هاهم البنات بعد ما غمستهم كامل في الفرينة درتهم يتقلاو شوية باش يحكموا روحهم، ومن بعد راح نديرهم في la sauce اللي وجدناها بهذه الطريقة البنات. هنا بعد ما عقدت la sauce تاعي راح نحط les boulettes اللي قليناهم هامليك باش يكملوا يطيبوا مليح ويطلقوا كامل ال goût تاعهم داخل هذيك la sauce. خليكم على فيديو البنات، راح نرجع لكم في صحن التقديم. Alors البنات هنا بعد ما كملت كامل الطياب وخرجت من الكوزينة طيبت كامل الفطور تاعي. هنا جيت نوجد la table ما قبل ما يأذن، نحب نوجدها شوية بكري باش ما يلحقنيش المغرب. هذه هي البنات، خليكم على فيديو. Et voilà البنات، هاي ليك la table تاعنا تاع نهار اليوم الثالث من رمضان. هاوليك البوراك تاعي، شاهدكم في الجنة حبيباتي وصحة فطوركم. ان شاء الله ربي يرزق كل واحد فيكم في هاد العواشر يا ربي. Alors البنات هاوليك المثوم تاعي كيفاش طابلي، جا بزاف بنين. وكنت هيت la salade، هاي ليك البنات، ودرت salade de fruits. هنا البنات les soufflés كانوا فضاولي من البارح. و la soupe تاعي هاي لك البنات كيفاش جات بزاف هايلة وبزاف بنينه. ان شاء الله راح نشارك معكم الوصفة. نتمنى انه la vidéo تكون نالت اعجابكم. وما تنسوش تدعموني في القناة البنات بالاشتراك هكذا باش يوصلكم كامل الجديد تاعي. ودوك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، راح نتلاقاو في فيديو اخر. سلام.